السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهارده ان شاء الله هيكون معايا غرزة جديدة تصلح لعمل شال مستطيل في منتهى الجمال والشياكة والرقة، وتقدري كمان تعملي منها كوفية وتقدري تدخليها في شغل بلوزة او بلوفر. يعني نقدر نستخدمها استخدامات كتير، او ممكن نعمل منها ستارة، ممكن نعمل منها مفرش سرير او سفرة. يعني زي ما قلت لكم نقدر نستخدمها اكتر من استخدام. بنستخدم غرز ايه في غرزتنا النهارده؟ بستخدم السلسلة وغرزة الحشو وغرزة العمود بلفة. عدد السلاسل البداية الخاص بغرزتنا بيكون مضاعفات رقم 5، وفي نهاية الشغل خالص طبعا بعد ما بتضاعفي الارقام اللي انت محتاجاها او المقاس اللي محتاجاه بتزودي 3 سلاسل. هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك، ده هيمالايا افريداي سوبر لوكس مع ابرة رقم 3.5 ملم. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنسيب مسافة من الخيط ونبتدي نعمل مجموعة من السلاسل. هلف الخيط حلقة لها بالشكل ده واعمل مجموعة من السلاسل من مضاعفات رقم 5. هدخل في الحلقة بتاعتي، هلف الخيط واخرج منها طرف الخيط هشده وهقفل عقدة البداية. علشان نبتدي نكون مجموعة من السلاسل بيكون عندي في البداية كده على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بسم الله كده 1 2 3 4 5. ده كده تكرار لسه هنكرر تاني 1 2 3 4 5. تاني مرة، تالت مرة 1 2 3 4 5. رابع مرة 1 2 3 4 5. رقم 5 1 2 3 4 5. كده انا كررت 5 مرات، تقدروا تكرروا اكتر اقل زي ما انتوا حابين. في النهاية بزود 1 2 3 زي ما احنا شايفين. هسيب اول سلسلتين وهروح للسلسلة اللي بعدهم 1 2، هروح لرقم 3 واشغل غرزة حشو. وطبعا السلسلتين اللي سبتهم دول بعتبرهم غرزة حشو اولى. انا عشان اشغل غرزة حشو بيكون عندي حلقة بدخل فراغي مباشرة، الف الخيط واخرج، اتبقى حلقتين هلف الخيط واخرج منهم كده 1. واللي جاي كمان بشغل كمان فوقيها غرزة حشو تانية 2 بالشكل دوت. والسلسلتين طبعا كانوا اول غرزة حشو معايا. من فوق هاخد كام سلسلة مسافة؟ 6 سلسلة مسافة 1 2 3 4 5 6. الستة اللي فوق دول هسيب من تحت كام بقى تحتيهم؟ 1 2 3 4. وفي رقم 5 هدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، الف الخيط واخرج واشغل غرزة حشو. ارجع تاني 1 2 3 4 5 6. تاني هسيب من تحت 1 2 3 4 وادخل في رقم 5 اشغل غرزة حشو. بس المرة دي مش هعمل سلاسل بقى، هكمل بعد الحشو دي كمان 4، يبقوا معايا المجموع في النص كده 5. كده 1 رقم 2 اهي 2 حشو سنجل كروشيه 3 4 5. ارجع تاني اكرر بقى 1 2 3 4 5 6 ونعد من تحت 1 2 3 4 وندخل في رقم 5 ونشغل حشو. اخر مرة في التكرار 1 2 3 4 5 6 ونعد بقى من تحت 1 2 3 4 ونشغل غرزة حشو. بالشكل ده بيكون طبعا الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي بنشتغله ازاي؟ بيكون سهل جدا وبسيط. بارتفاع بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 وهلف شغلي الناحية التانية. هاجي بقى عند المنتصف هنا سلسلة في المنتصف، انا عندي هنا 1 2 رقم 3 او من تحت السلاسل كده بدخل على طول مباشرة وبشغل غرزة حشو. بيكون كأنك اشتغلتي 3 سلسلة اللي هم عمود و3 سلسلة مسافة. بعد كده تاني 1 2 3 4 5 6 واروح فين؟ هروح في منتصف السلاسل هنا من تحت واشغل غرزة حشو. وافضل اكرر 1 2 3 4 5 6. هاجي هنا بقى عندي 1 2 ورقم 3 في النص هنا هشغل فيها غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 نشغل غرزة حشو في منتصف السلاسل. 1 2 3 4 5 6 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 واجي هنا فوق السلسلتين بقى اللي احنا كنا عاملينهم وبشغل غرزة حشو بالشكل ده اهو. طبعا هي لسه مش هتبان معانا دلوقتي، مش هتبان غير لما نبتدي نشتغل بقى ايه السطر اللي جاي. التكرار بتاعي بيكون عبارة عن تكرار 6 سطور، السطر اللي احنا اشتغلناه دوت وكمان ال5 سطور اللي جايين.
طيب في السطر اللي جاي نبتدي بقى نشتغل بغرزة العمود بلفة بالاضافة لغرزة الحشو. هنرتفع 1 2 3 وهعتبر ان المكان ده اشتغلت فوقيه عمود بلفة زي ما احنا شايفين اهو في الاول كده. وكمان فوق السلاسل بتوعي دي هشتغل كام عمود؟ هشتغل كمان 11 غرزة عمود بلفة بحيث يكون المجموعة معايا 12 غرزة عمود بلفة في المكان الاول ده. طيب الثلاث سلاسل اعتبرتهم عمود. العمود العادي بقى بشتغله ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط كده لانه لفه واحده، لانه عمود بلفه واحده بقوا 2. هنزل من تحت السلاسل هلف الخيط وهخرج معايا كده 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. تالت عمود بكرر شرحه تاني، معايا حلقه بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده بقوا حلقتين. هنزل من تحت الفراغ بتاعي الف الخيط واخرج معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، بلف الخيط واخرج من حلقتين. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ونعد تاني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. رقم 12 شايفين غرزة الحشو اللي بعده دي هشتغل فيها رقم 12، العمود ال 12 فيه غرزة الحشو ايه اللي جنبها زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب بعد ما اشتغلت بقى 12 غرزة عمود بلفة هروح فين؟ هنروح فين يا رندا؟ هروح شايفين السلاسل بتاعتي دي اللي هم ال6 دول، هاجي في المنتصف كده وهقفل بغرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. بصوا تبتدي بقى الغرزة بتاعتي تبان وتوضح، غرزة من الغرز الجميلة جدا الشيك وفي منتهى الجمال. هرتفع 6 سلسلة 1 2 3 4 5 6 وهاجي هنا في المنتصف اشغل غرزة حشو مباشرة، هلف الخيط بتاعي وهاجي بقى هنا فوق غرزة الحشو دي هشغل غرزة عمود بلفة، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. ده كده اول عمود من ال 12. هنشغل 1 في غرزة الحشو دي و1 في غرزة الحشو دي وفي النص هنا 10 غرزة عمود. يبقى كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. احنا بنعد من الاول 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. واحنا طبعا احنا قلنا 12، اول واحدة فوق غرزة الحشو كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. رقم 12 فوق غرزة الحشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هتبتدي طبعا الغرزة بتاعتي تبدأ توضح. بعد ما اشتغلت طبعا ال11 بتوعي هاجي هنا في المنتصف ال6 سلاسل دول واقفل بغرزة حشو. بعد كده هعمل 6 سلسلة 1 2 3 4 5 6 وهنروح فين بقى؟ هعد من هنا 1 2 3 او من تحت 1 2 3 فوق تالت غرزة بقفل بغرزة حشو بالشكل ده. لسه طبعا السطر اللي جاي هتوضح وتكون شكلها احلى. السطر اللي جاي بيكون ارتفاعه 6 سلسلة. بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 عفوا. هلف شغل الناحية التانية فوق السلسلة طبعا في المنتصف هنا او فوق ال6 سلاسل في المنتصف بعمل غرزة حشو. هرجع اخد 1 2 3 4 5 6. هاجي بقى عند اناسيب غرزة الحشو دي واسيب غرزة الحشو اللي بعدها، هيتبقى لي بقى ال 12 عمود بتوعي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هسيب اول 3 منهم واخر 3 منهم وفي النص هعمل 5 غرزة حشو. انا عندي هنا 1 2 3 ومن هنا 1 2 3. هيتبقى لي كام غرزة بقى؟ 1 2 3 4 5 6. هشتغل على رقم 4 غرزة حشو، هسيب اللي بعدها واشتغل بعد كده بقى 4 غرزة حشو على 4 غرز. 1 2
3 4. اصبح كده اشتغلت في المنتصف 5 غرزة حشو، سيبنا 3 في الاول و3 في الاخر. بعد كده 6 غرزة سلسلة، 1 2 3 4 5 6. هاجي هنا في المنتصف عند السلاسل الستة واشغل غرزة حشو، 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. وبقى بما اننا في النهاية هسيب بس 1 2 3 غرزة عمود، ورقم 4 هشغل كده 1، هسيب اللي بعدها واشغل اللي بعدها رقم 2 حشو، هسيب اللي بعدها واشغل اللي بعدها رقم 3 حشو، هنسيب واحدة ونشغل رقم 4 حشو، وهنسيب واحدة ونروح نشغل في النهاية خالص غرزة حشو. اذا ختمنا في النهاية زي ما احنا شايفين بغرز حشو 5 بالشكل ده اهو، زي ما احنا شايفين الطريقة دي. زي ما احنا شايفين بنكمل السطر اللي جاي، بيكون ارتفاعي 6 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5 6. هروح طبعا احنا اشتغلنا فوق اول واحدة، هسيب واحدة واروح هنا في المنتصف اللي هي في منتصف الخمسة وبشغل غرزة حشو، بحيث ان احنا بنكون كأننا ارتفعنا غرزة عمود وثلاث سلاسل. بعد كده 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، ونروح في منتصف الست سلاسل ونشغل غرزة حشو، 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. في منتصف الستة بنشغل حشو، 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. في منتصف الخمسة كده 1 2 في رقم 3 بشغل حشو، 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. في منتصف الستة بشغل حشو، 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. باجي هنا 1 2 3 تالت سلسلة بدخل وبشغل فوقيها غرزة حشو. السطر اللي جاي هيكون اخر سطر عندي في التكرارات. احنا طبعا اول سطر مش من التكرارات، تاني سطر عندي اللي هو 1 2 3 4. المفروض احنا 6 سطور، احنا بس ايه ده اول واحد اهو، 1 2 3 4 وده 5. يبقى السطر اللي جاي هو اخره في السطر فعلا في التكرارات بتاعتي، اللي هو بيكون السطر رقم 6. بفضل اكرر بقى 6 6 6 6، وطبعا اول واحد مش من التكرار بتاعي. طيب السطر اللي جاي بيكون بتاعي عبارة عن ايه؟ ارتفاعي 3 سلسلة، 1 2 3، والف شغل الناحية التانية، وبعتبر ان انا اشتغلت عمود بلفة. هاجي فوق السلاسل الستة بتوعي دول هشغل 10 عمود بلفة كده، 1 و10 هنا، وواحد فوق غرزة الحشو دي يبقوا 12 المجموع بتاعي كده. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ورقم 12 فوق غرزة الحشو. مباشرة بروح للثلاث سلاسل الست سلاسل دول في المنتصف كده بقفل بغرزة حشو، هرجع اخد 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. منتصف السلاسل الستة بقفل بغرزة حشو، مباشرة بروح الاقي غرزة الحشو دي بعمل غرزة عمود بلفة كده 1، وداخل الست سلاسل بعمل 10 غرزة عمود بلفة، وفوق غرزة الحشو يبقى رقم 12 العمود رقم 12 من ال 12 عمود بتوعي كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وانا بقول 11 لاني عديت العمود الاول اللي انا عملت فوق الحشو، رقم 12 بيكون فوق الحشو التاني. بعد كده هنا بقفل بغرزة حشو في السلاسل الستة في المنتصف. بعد كده باخد 1 2 3 4 5 6 في تالت سلسلة ارتفاع ان انا عندي هنا 1 2 3 بقفل بغرزة حشو.
كده بيكون طبعا خلص السطر بتاعي بتاع التكرار رقم 6، السطر رقم 6 في التكرار بتاعي. وبفضل بقى اكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. هبتدي اكرر بقى السطور اللي احنا اشتغلناها، ال6 سطور اللي احنا اشتغلناهم طبعا ما عدا الاول مش من التكرار بتاعي يا جماعة. التكرار بتاعي بيبتدي من السطر رقم 2 عفوا. وطبعا بكمل بنفس الطريقه لغايه ما بوصل للارتفاع بتاعي اللي انا محتاجاه بنفس الطريقه. الغرزه بتاعتنا اتمنى ان هي تكون سهله وبسيطه، صحيح هي دقيقه شويه وفيها بعض الحوارات، لكنها حلوه وجميله، ولما بنعمل منها شال مستطيل بتكون او كوفيه بتكون في منتهى الجمال والروعه. هنبتدي بقى نكرر ال6 سطور اللي هم طبعا بدايه من السطر رقم 2 لغايه رقم 6 لغايه ما توصلي للارتفاع بتاعك. اتمنى ان الغرزه بتاعتي النهارده تكون سهله وبسيطه وتنال اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.